السلام عليكم واهلا بكم في قناتكم طبخ سهل. وصفات سريعه مع يسرا. اذا اول مره كتزوروا القناه ضغطوا على المربع الاحمر للاشتراك مع تفعيل الجرس. احيانا آلة الغسيل كتخلي لينا في الملابس رائحه كريهه، ولو اننا غنوضعوا هذا المعطر او هذا او كبر منه او الحجم الكبير جدا، والسبب موجود هنايا في آلة الغسيل بنفسها. موجود فيها السبب، كتنبعث منها روائح كريهة أو كتخلي لنا رائحة كريهة في الملابس، ولو أننا كترنا من المسحوق أو لا وضعنا معطرات. المشكل كاين في الآلة أو لا في الغسالة، لأننا ضروري خاصنا ننظفوها، يعني كتنظف مرة في الشهرين أو لا في الشهر على الأقل، على حسب أيضا المكان اللي وضعين فيه الغسالة كيوصل ليه الهواء أو لا. وأول شيء غناخدوه هو هاد الدولاب اللي كاين في الغسالة. كيف شفتوا معايا الداخل ديال الغسالة كان جدا متسخ، ما نظفتهاش هذه مدة طويلة، ما نظفت الغسالة ديالي. ايضا انا وضعها في واحد المكان اللي ما كيوصلوش الهواء. المهم باش نضفوا الغسالة غنستعمل جيل اولا مسحوق ديال الاواني اللي كتغسلوا به الاواني، انا كنستعمل هذا. وايضا غنستعمل جافيل. الدولاب فيه اماكن ضيقه، يعني ما نحتاج انني نغسلو بواحد الفرشات اللي تكون غليظه. انا خديت هنايا فرشه ديال اسنان تكون قديمه عندكم او لا قررتوا انكم ما غتستعملوهاش مره اخرى. شوفوا السواد كيفاش فيه هذيك ديال الرطوبه كتشكل لنا داك السواد، لان الماء كيبقى تما في هذاك الدولاب. ايضا نصيحه لكم ملي كتساليو، يعني تصبنوا الملابس وملي تساليو من الغساله ضروري انكم تخليوها مفتوحه الهواء باش ينشف الماء اللي فيها. كيف قلت لكم انا الغساله هذه مده طويله جدا ما غسلتها حتى ولات بهذا الشكل، وبسرعه كتكون فيها رطوبه. الا خليتوها غسلتوا بها مرتين او ثلاثه وسديتوها غترجع بهذا الشكل. صافي انا فركته مزيان هاد الدولاب، من بعد غنغسل بالماء الساخن باش نزول جميع الرواسب والاوساخ والميكروبات اللي موجوده هنايا. وهكذا نكونوا قمنا بالتنظيف الاول والضروري اللي هو الدولاب. وكل ما تشوفوا انه متسخ، يعني تكون الغساله يكونوا يلا نظفتوها ويكون الدولاب متسخ، ما عليكم غير تزولوه باش ما يبقاش متبقي فيه الصابون او بقايا اخرى. تزولوه وتغسلوه بهذه الطريقه وترجعوه. الان كيفاش غنظفوا الغساله من الداخل وايضا الدولاب من الداخل. يعني من زولنا الدولاب لاحظتوا ان في الداخل كاين اوساخ وايضا رطوبه متكونه تماك. غنوضع القليل من بيكربونات الصودا. اللي كيسولنا بيكربونات الصودا هي متعدده الاستعمالات، ايضا موجوده في الصيدليات والمحلات التجاريه، وكل ما كان بحثوا فيها تلقاو فيه بيكربونات الصودا، والثمن ديالها جدا مناسب. غناخد بيكربونات الصودا ملعقه كبيره. ايضا غنوضع معها الخل، ولاحظوا التفاعل اللي كيحدث ما بين بيكربونات الصودا والخل، هما بجوج كيعقموا وكينظفوا. يعني اي مكان كان عندكم متسخ ما عليكم غير تستعملوا هاد المكونين او العنصرين معا. غنخلطهم جيدا بالملعقه، غنخففهم بالقليل من الماء، ويمكن لكم ايضا انكم تحتفظوا بهم بهذا الشكل. وغتوضعوهم في اي فرشات او لا منديل او لا اللي كتنظفوا بها الاماكن. انا غنوضعهم هنايا، هذه خشينه غنوضع فيها القليل وغنمشيو للغساله. هيا الغساله، شوفوا الاوساخ كيفاش دايره من الداخل. كيف قلت لكم بسرعه كتكون فيها اوساخ بين الصابون اللي كينزل تماك، ايضا المعطر اللي كنوضعوه ديال الملابس. وغنفركها جيدا من الداخل فقط، يعني انا ما كنوضعش فيها ماء من الخارج. من بعد غندوزو لطريقه تنظيف الغساله من الخارج. انا الان غنفركها مزيان وغنظفها، من بعد غنمرر عليها واحد المنديل اللي ناشف باش غنظف هذا المكان من الداخل بطبيعه الحال.
ما كتاخدش وقت كتير، وايضا غتحصلوا على ملابس نظيفه يعني، وايضا فيها رائحه جميله، لان الى الغساله كانت متسخه من الداخل فغتبقى تعطيكم هذيك الرائحه الكريهه في الملابس ولو انكم توضعوا اي معطر. هكذا كيف قلت لكم كناخذ منديل ناشف وكنبدا نمسحها من الداخل باش نتخلص من الخليط ديال بيكربونات وكذلك الخل. اما بالنسبه للخارج الغساله يعني في الخارج ما كنغسلهاش بالماء باش ما يتكونش ليها عليها صدى وباش ما تخسرش. كنمسحها بواحد المنديل اللي كنوضع فيه كميه من الخل او القليل من الخل، وكنبدا نمسحها من الخارج، كنحصل على لمعه ايضا كي يزول جميع الاوساخ بسهوله. نظفنا الدولاب ايضا، نظفنا الغساله من الخارج، وايضا بالخل وبالمنديل كنمسح الزجاج ديال الغساله من الداخل ومن الخارج. والان بقى ليا الداخل ديال الغساله واش فيها شي رواسب، فيها شي اوساخ، علاش كتنبعث منها رائحه كريهه. حنا غنتخلصوا من هذا المشكل باكمله، والطريقه هي اننا غنوضعوا البيكربونات والخل هنايا في المكان اللي كتوضعوا فيه الصابون، هو اللي غتوضعوا فيه الخليط ديال البيكربونات وايضا الخل، وغنسدو عليه وغنسدو ايضا الغساله، كنسدوها وكنديروا ليها غسله بالماء الساخن، يا اما 40 درجه او 60 درجه، المهم غسله بالماء الساخن. وغتبدا تغسل، تخليوها دير غسله بدون ملابس وبدون اي شيء، يعني ما توضعوش فيها الملابس، تكون فارغه، تخليوها تسالي الغسله ديالها، ومن بعد غتصبح نظيفه من الداخل ومن الخارج كذلك بدون اي روائح كريهه، يخرج لكم الملابس رائعين ان شاء الله. هذا هو الشكل ديال الغساله من بعد. الى عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش الجيم والاشتراك في القناه باش توصلوا بكل ما هو جديد. شكرا لجميع الاخوات اللي كيخليو ليا تعليقات جميله ورائعه، كنشكركم بزاف، ونتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله. بسلامه.